اسمي خديجة الزيدان الطعمة، أني من حوالي دير حافر. انحرق بيتنا، انهد. أريد أرجع، ما عندي قدرة أرجع أعمر البيت، ما عندي. طلعنا وهو البيت عامر ومليان، ردينا لقينا منهوب ومحروق وما ظل شيء. يعني ايش دحين مستوي. نوبات نقول الله تصيبنا حمى من كثر ما تشوب عين الخيل. ايه نوبات تصيبنا حكيك، نوبات تصيبنا خروين. أنا من دير حافر، يعني مكسورة يجري، محطوط لها صياخ وبيها صفيحة، وأنا حادث سنة، هي سنة وشهر تقريبا. هي أمراض بي، فيها أمراض سهل للأطفال، قاعدين من الوزة قاعد. هنا بالحسن صار لنا يجي سنة و4 أشهر. هربنا من الضرب طيارات شوب، يعني شوب شوب بالحيل، ومي صار قليل عندنا، قليل بالحيل المي. ماي أول كانوا يجيبونا كثير، الحز نضل صافين على الدور ساعتين تا يجينا دور المية. قاموا يجيبونا بالنهار بس خزانين مي، وشوب بالحيل يعني، وبلادنا ما بيها مي تنرجع، وشوب بالحيل يعني العالم كله قاعد تشتكي من الشوب. شوب عايشين، شو نسوي؟ إجباري بدنا نتحمل. مصطفى، يعني نحن إدارة هون أهلنا عم نساعدهم مساعدات كان تنظيميا المدارس والثقافية، وفي نحل روضة، في روضة، مدرسة، في مدرسة. يعني نحن عم ندقق بالمي أكثر شيء مشان ما يحتاجون. المخيم عم بيضرب هواء، الدرب أكثرية الخيام الدرب هواء، كلهم شاشة خزق قديم.